يا رئيس الوزراء، يا رئيس الوزراء، رحمة للعباس سوي الكهرباء. كهرباء لعبت نفسي، لو تصب الظهر عندنا تشوفها مجطلة الوادم كانها تبسي، وعد واحد من نخوتي لو تشوفها تقول من قد الحرارة تقول عبد. يا رئيس الوزراء المشكلة أنا بابوي تدري بي حج كبير يعني قاعد، الحج خضمنا الحقيقة كل ربع ساعة وسألنا عبد. هاي زين شوف حاله شلون من صف القوة، وهي شرجي وواقفة وماكو مولد، يعني من قد الحرارة شوف حجينا التوى. وين أهل الرحم صاح رحمة للعباس شغلول الهوى، بعد ما أصبر ثواني وأنا وأمي وكل أخوتي نهفي قمنا بالصواني، الما يهفي يدق له تنته، وأنا شغل بطليته واشتغل للحج. وانت شوف شلون عيشه، وبس اروح شوية غاد صاح حجينا بعشونا تصريش، وطاح مثل من التهف وطلع بعيونه حمار، انه فوق الضيم كله يقول هذا الهوى. قلت له قابل سبل ثاني، انت ما تشوف المصيبة قاعد نهف الصواني، شلون اشد الظهر حلفه وحطوات اربم مداني، وراح اصدر بس بصدري، واذا صار الهوى حارس وين دور شو لظهري. تم التسجيل في استوديوهات الأمل للإنتاج والتوزيع الإسلامي.